Hello everyone and welcome on my channel. اليوم كما كتشوفوا في le titre غادي نهضروا على شي حاجة boum، شي حاجة صداع الراس، شي حاجة القتيله، شي حاجة المدار. حصريا غادي نقول في la chaîne تاعي شي حاجة اللي اكتشفتها مؤخرا، واخيرا اكتشفت شي حاجة اللي في شكل. Yes, bon، الا كنت جديد، اول مرة كتشوفني هكا، كتشوفني اول مرة في حياتك كتشوفني، غادي تهبط لتحت، غادي تلقى واحد s'abonner، غادي تهزها، غادي تشوف فيها مزيان واش s'abonner ولا ماشي s'abonner. ما تكونش دوف، غتشوف s'abonner subscribe هكا، غادي تبرك فيها، ما تبرك فيها هايدا، من غادي تبرك فيها صافي هكا غادي تولي صاحبي وغادي نولي صاحبك. وزيد معاك واحد j'aime، لا تكسر j'aime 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 و commenter لا بغيتي صافي. شكرا شكرا. شحال من واحد كيسحب لي ان s'abonner، bon انا لابس شورت، لابس شورت باش نسحب لكم، ما يبان لكم من هنا لابس شي حاجة زوينة ومن تحت لابس شورت، باش نسحب لكش انا لابس سروال ولا دي جلابه ولا شي حاجة. فقط انا هادي short. OK، نكملوا. شحال من واحد كيسحب ليه ان الا بركتي في s'abonner غادي يربح بزاف الفلوس وغادي نولي لابس عليا وغادي يشد فلوس بزاف، ولكن هذا خطا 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 خطا. ملي كدير انت s'abonner، انا شنو كندير بديك s'abonner؟ انا ملي كنحط الفيديو الله غد ليه كنبقى نشوف فيه مزيان واش زاد شي s'abonné، داروا الناس les likes، كنتشجع، كندير فيديو اخر، كنمشي نقلب كذا كذا اللعيبات، كنبدا نصوب شي حاجة صافي، كنصوب شي حاجة للناس. اما انا حطيت الفيديو بقى مسكين هكاك منخل، zéro vue و dislike و تا abonné ما تزادت، هكا كان depress. Yes, I depress, yes. فلهذا غادي تصابونا معاه. OK عشيري، وهاك هادي. المهم كما عرفتوا، كما شفتوا في le titre، غادي نقول شي حاجة حصرية وغادي نقول شي حاجة مختلفه. كما انا كندوي في les vidéos ديالي كندوي على l'économie، كنقول لكم سيروا قراو l'économie كدا. اليوم غادي نقول لكم شي حاجة اخرى. هذا من الصباح وانا كندير له هكا باش نبينو زعما ال biceps بحال هكايا، هكا تبان زوينة وهو كيهبط شو هكا كما مبهدل. وهي انه في la fac ما كايناش غير l'économie، كاين بزاف ديال الحوايج. Bon، كاين سميتو، كاين ال maths وكاين ال physique. ال maths وال physique اللي كنت كنظن انه شي حاجة ماشي مزيانه بزاف، يعني كتضيع الواحد فيها بزاف الوقت في la fac، ولكن فيه واحد l'avantage très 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 واعر، وهو انك الا شديتي licence ديالك كدوز direct لل master. كما كنقولوا واحد ال plan، كما كنقولوا الا كثرت الحاجة الثمن ديالها كيرخص، حيت بزاف الحاجات يعني la demande كاينه، فهمتي؟ كتكثر الحاجة الثمن ديالها كيرخص. هنايا في l'économie كاينين بهم بزاف، كلشي كيبغي l'économie. الو عمر، شوف اخويا ما جبتش ال médecine، شوف غدا غادي نمشي نتقيدوا انا وياك في la fac نديروا l'économie، شو l'économie وصافي. واخ هنايا بنادم كلشي كيبغي يمشي يدير l'économie، كيسحب لهم كاينه افاق، ولكن كينساو انه كاين الاكتظاظ، يعني كاين بزاف د البشر. الا افترضنا ان بزاف د البشر غيبقاو يطلعوا، يعني كيتقيدوا واحد 25000 تقريبا، في licence غادي ينجح واحد 3000 ولا 4000 واحد غادي يشد licence. من غادي تدفع الماستر كيطلبوا مثلا 500، كلشي غيبغي يدخل ال master، ال sélection غادي يهبط، يعني النقطة ديال ال seuil غادي تهبط، plutôt غادي تطلع، والناس غادي بزاف اللي ما غيدخلوش الماستر واخا يكون عندك نقطة زوينه، فهمتي؟ هذا هو ال plan اللي بغيت نوصل. اما في صحاب ال physique وال maths عندهم واحد ال plan زوين، وهو مثلا كتشد licence ديالك واخا تشدو في 3 سنين 4 سنين 5 سنين، كتدوز نيشان الماستر، ماشي نيشان يعني صافي ساليتي كتدخل، وانما عندهم مثلا طالبين مثلا في الماستر طالبين مثلا خمس، في الماستر طالبين خمس مثلا 100 100 200 وكيدفعوا 100 150، donc هادو كلهم غيدوزو، فهمتي؟ غير داكشي غير شكلي وصافي، عيدوز امتحان شكلي. كما تلاقيت واحد الاستاذ في الرياضيات، قرا في la fac، قال لي النهار اللي دفعت انا للتعليم، يعني وهاد l'avantage هذا حتى في les concours de l'État مثلا كيطلب الناس قلالين اللي كيدوزوا ال maths، فهمتي، وال physique وكذا، donc كيكونوا مطلوبين بزاف. يعني مثلا هو من دفع قال لي من دفعت انا ال concours ديال التعليم، مشى دفع له، كانوا بهم، هما طالبين مثلا واحد 300 واحد، شحال من واحد دفع 100 واحد. Donc كلهم دخلوهم، خا غير قال لي كان بان غير كيزروط في الورقة ودخلوه. يعني هما خصهم هذوك صافي كلهم 300 دخلوا، ما همهمش، حيت déjà الطلب طالبين ديك الطلب اللي طالبين 300 وغير 100 اللي جاو، فهمتي؟ Donc كلشي غيدخل، ماشي بحال l'économie، انت طالب 300 وجايين لك 5000 واحد، 5000 واحد بزاف. اذا غادي يدوزو ال concours مزيان وال sélection غتطلع والزاق كلشي غادي يسقط. فلهذا اختار شي حاجه، حاول تفكر مزيان قبل ما هذا. اما القضية ديال الافاق والافاق ما صعيب شوية الافاق، ما شي صحاب كتشد licence راه كتخدم، كاين بزاف ديال التمشغيل. من بعد نهضروا على هذا الشيء. Bon باش ما نطولوش la vidéo، تهلاو في ريوحكم، بارطاجيو la vidéo مع صحابكم باش يعرفوا شنو كاين، حيت بزاف اللي ما عارفش. Partagez، OK، partagez. وما تنساش تجي عندي الفيسبوك، تجي عندي الفيسبوك، راه كان تهضر معايا كذا، ما عرفتش شي حاجة كذا، فهمتي؟ كذا اللعيبات. تجي عندي الانستغرام، راه كنلوح des stories كذا اللعيبات، شنو كاين، اي حاجة جديدة كذا، la comédie كذا اللعيبات. Bon ما عليا نقول لكم bisous، والله يعاون وتهلاو في روحكم وكنبغيكم و je t'aime et bisous et merci. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding.